سلام اصدقاء، معكم موطرسلا. الوغ هادي واحد 3 شهور جوج ديال الدراري تيقراو في ليكول دو سينما في لا 3 اني، بغاو يديروا بروجي دو فان ديتود ديالهم يكون ان دوكيومونتير على لي موطار. ايوا دونك صيفطوا لي في انستغرام وشرحوا لي كاع لو بروجي اللي كانوا باغيين يديروا وجي اكسبتي وقررنا نمشيو. كانوا جوج ديال الافكار تيفكروا فيهم الدراري. اول حاجه داروا ان ميتين باش يتلاقاو مع لي موطار الاخرين يكملوا الدوكيومونتير ديالهم، ولكن انا مع الاسف ما كنحضرش لي ميتين لان عندي معاهم دي سوفوني خايبين. دونك قلت لهم احسن طريقه هي انني ملي نكون انا غادي لشي بلاصه، غادي نخرج نهار السبت ولا نهار الاحد، غادي نمشي لزحيليكا ولا غادي نمشي للرماني، يلا وتمشيو معايا. وهادشي اللي تشوفوا دابا في هذا الفيديو هي هذيك الخريجه، فرجه ممتعه. هنا هادو هما لي زيتيديون ديال ليكول سينما. هنا كان الدري هذاك لا كاميرا ديالو، البنت هي كانوا تيشوفوا معايا هنا الكوبرو ديالي واش خدامه ولا ما خداماش، واش شاده كلشي ولا لا. هنايا درنا ان بريفين بالعربيه، توجيهات ولا توضيحات على هذيك لا سورتي ولا الخرجه ديالنا كيفاش تخرج. اتفقنا بانه غادي يكون عندنا ان شيف دو فيل، اتفقنا على لا بوزيسيون اللي غادي نمشيو عليها، موطور على اليمين موطور على اليسار، واتفقنا بان الا تحمس شي واحد وبغى يدوبل وبغى يمشي وبغى يعيش ويقصر في الفيراج يمشي ويدوبل، ولكن اكونديسيون يتسنانا في شي بلاصه باش نبقاو غادي مجموعين كاملين. اتفقنا على الطريق اللي غادي نمشيو عليها بالجي بي اس متراسيه، واتفقنا ان كل واحد يمشي على لي كاباسيتي ديالو، حتى شي واحد ما يتعاند، حتى شي واحد ما يحاول يبان على الاخر، لان الغرض هو اننا نستمتعوا كاملين، نمشيو مجموعين، يعجبنا الحال ورجعوا للدار سالم. كلشي كان متفق على لي كونديسيون، سلمنا توكلنا على الله وزدنا. اصدقاء هنا درنا الديبار من عين عوده وغادي شادين الطريق ديال مرشوش، غادي نوصلوا حتى لكليفلا وغادي ندوروا على اليمين، هي لا بارتي اللي فيها بيور ساوند.
لك بزاف حيت وصلتي للاخر ديال الفيديو، كنتمنى تكون عجباتك. وباقي ان شاء الله غادي نحط لكم اون دوزيام بارتي اللي فيها الطريق من زحيليكا طريق واتزم ان شاء الله ولو غدو.